Bonjour, salam alaikum, معكم Mourad. Alors on va continuer la leçon, ou bien la révision concernant les accents. Alors, c'est pas l'accent aigu, je crois, de juge de l'ajza. D'abord, on va voir la troisième et la dernière partie. Alors, les règles, je can dire l'accent aigu. Alors, باش نديرو une petite récapitulation, on dit E comme ça, ou on dit E comme ça. D'accord. Alors, l'accent aigu comme ça, et l'accent grave comme ça. باش ما تخلطش ليكم. d'accord. هذه هي l'accent aigu. وفوقاش كنديروا هذا l'accent aigu. alors كنا شفنا في الاجزاء اللي فاتت الحالات اللي كنديروا فيها l'accent aigu. دابا غادي نحاولوا نكملوا. alors l'accent aigu كنديرها عاوتاني في واحد الحاله اخرى. فين وقاش كنديرها؟ alors كنديرها sur، ركزوا معايا، sur la dernière alors هنا شنو غادي ندير؟ واش اكسون ايغي ولا اكسون غراف؟ dernière. هاد hier هذا غادي ندير اكسون غراف. داكوغ، من بعد غنشوفوا علاش. sur la dernière lettre des verbes ou bien des verbes ولا يعني des verbes conjugués. احنا غنحيدوا les verbes ou bien la dernière lettre des verbes conjugués. ou bien احنا باش نحيدوا هاد les verbes غنديروا des participes passés. des participes passés. alors des verbes du premier groupe. نركزوا معايا في هذه النقطة هذه. alors je mets l'accent aigu. يعني الحالة من الحالات فوقاش كندير l'accent aigu sur la dernière، ركزوا معايا، la dernière lettre des participes passés des verbes du premier groupe. alors on donne des exemples. اذا هاد او اكسون ايغو كنديروها في الاخر، يعني في اخر ديال الافعال اللي مصرفه، يعني الافعال ديال البرومي جروب. ناخذ مثلا الفيرب دي برومي جروب، باغ اكزومبل مونجي. alors مونجي لو بارتيسيب باسي ديالها هو هذا مونجي، اذا غندير اكسون ايغو. d'accord. باغ اكزومبل لو فيرب شونتي عنده او ار، alors شونتي accent aigu. par exemple danser accent aigu. d'accord. اذا la dernière، اذا او هاد l'accent aigu كنديرها في لا dernière، يعني في الحرف الاخير ديال لي بارتيسيب باسي، يعني الافعال اللي مصرفه ديال لو برومي جروب، البارتيسيب باسي ديال الافعال ديال لو برومي جروب. داكوغ. اذا نشوفوا الحاله المواليه. اذا اتونسيون هنا فقط، يعني ماشي فقط، ولكن هنا كنهضر فقط على لو برومي جروب. داكوغ، لان راه كاين عاوتاني دي زيكسيبسيون اخرين بالنسبه للافعال الاخرين سا شونج. الوغ نكملوا لوطغ. نشوفوا الحاله المواليه. الوغ الحاله المواليه هي لوغسكو او، يعني هاد او précédent une syllabe sans، ركزوا معايا هنا، sans e muet. إذا ركزوا معايا هنايا. alors lorsque e précédent une syllabe sans e muet، يعني ملي كتكون هاد e هادي سابقه واحد لا سيلاب ما فيهاش e muet. نعطيكم غير واحد ليكزومبل باش تفهموا. الا خدينا باغ اكزومبل بروسبير، ركزوا معايا الله يجازيكم بخير باش تفهموا، يعني هذه خص شويه ديال التركيز. الا خديت هذا لو مو بروسبير، الوغ ركزوا معايا، بروسبير. الوغ فين هي او اللي بغينا نديروا عليها اكسون؟ او هي هذه اللي بغينا نديروا عليها الاكسون، هي هاد او هذه. الوغ هنايا هاد او هذه راه كاينه دوفون تيل، كاينه واحد لا سيلاب. شنو هي هاد لا سيلاب؟ هي ار او. داكوغ، هي ار او. الوغ هاد لا سيلاب او واش نطقناها ولا ما نطقناهاش؟ واش او ميي ولا نو؟ ركزوا معايا شنو قلنا؟ بروسبير، يعني هنا بحال عندي سكون بروسبير. الوغ جي با برونونسي لو او، يعني هنا عندي او ميي. الوغ ملي كتكون عندي او اللي بغيت ندير عليها اكسون، ملي كيكون من بعد منها واحد لا سيلاب اللي فيها واحد اون فويال ميوت اللي كتكون فيها غالبا هي او ميي، هنا كندير لاكسون غراف، ما كنديرش ايغو. بروسبير كندير اكسون غراف. ركزوا معايا دابا هنا على لا ديفيرونس، ركزوا معايا على لا ديفيرونس باش تفهموا. الا خدينا مثلا الفيرب بروسبيري، prospérer. Alors ركزوا معايا مزيان.
هنايا ها او، هاد او هادي اللي غنهضروا عليها دابا، راه هادي هي اللي عندي هنايا، ولكن ركزوا بوغ بيان سيزير لا ديفيرونس. هنايا بروسبيري، الوغ هنايا هاد او هادي راه من بعد منها واحد لا سيلاب دوفونتيل، كاين واحد كاين واحد لا سيلاب، شنو هي لا سيلاب؟ هي غي. الوغ هنايا واش نطقناها غ ولا هنايا راني نطقت، يعني هذيك او ميي يعني راني نطقتها، يعني ما بقاتش ميات، راه ولات يعني عندها ان سون. يعني شنو قرينا هنايا؟ بروسبيغي، غي اذا ما قلناش غ، قلنا غي بروسبيغي، يعني هنا ما بقاتش عندي او ميي. داكوغ، يعني هنايا هاد او ميي ما بقاتش، لان عندي هنايا ان سون، لو سون اي. داكوغ، بروسبيري. اذا في هذه الحاله هذه غادي ندير اكسون ايغو. اذا واش فهمتوا لا ديفيرونس ولا لا؟ اذا هنا علاش درنا في بروسبير اكسون غراف وفي بروسبيري درنا اكسون ايغو؟ لان في بروسبير هاد لا سيلاب اللي تابعه او فيها او ميي. داكوغ، فيها لو او ميي. داكوغ، ما كتنطقش، علاه درت اكسون غراف. هنايا ما عنديش او ميي، يعني هي هاد او هادي اللي بغينا نديرو عليها لاكسون هي هادي، ولكن لا سيلاب عندي ار اي، ما عنديش ار او، يعني مراد ار راه نطقنا واحد لا فويال، نطقنا قلنا اي غي. داكوغ، غي، ما قلتش غ، قلت غي، يعني هنا كاين ان سون. داكوغ، اذا هنايا ملي كيكون عندي او كي ني با ميوت ولا اون فويال كي ني با ميوت، يعني ما كتنطق، هنا كندير لاكسون ايغو. نعطي واحد ليكزامبل اخر باش تجيو تفهموا مزيان. ناخذ مثلا سيليبر، ركزوا معايا. الوغ سي لي بر، هذه غنديرو اكسون ايغو، ما نتناقشوش فيها، غنتناقشوا في لاكسون اللي غنديرو هنايا، الوغ هنا هاد او هذيك واش غندير ليها لاكسون غراف ولا غندير لها لاكسون ايغو؟ شنو قلنا؟ غادي نشوفوا لا سيلاب اللي مور منا، اللي من بعد منا دوفونتير. شنو لا سيلاب اللي موراها؟ هي بغ. بغ باش كتنتهي هاد بغ؟ كتنتهي بواحد لو او. هاد الاو واش نطقناها؟ ما نطقناهاش، اذا او ساميتا ميوي. داكوغ، اذا بما اننا ما نطقناهاش، اذا هنا غادي ندير اكسون غراف. اكسون غراف، ركزوا معايا مزيان، غندير اكسون غراف. علاش؟ لان لا سيلاب qui se trouve devant E contient un E muet. D'accord? ندوزو هاد السيليبر هادي، حنا غنردوها مثلا سيليبري، نديروها ردوها فيرب سي لي ب غي. هادي ما غنتناقشوش عليها، غنتناقشوا على هاد او هادي. اذا ركزوا معايا هنا، هاد او واش غندير ليها اكسون غراف ولا اكسون ايغو؟ غنشوف هاد لا سيلاب اللي موراها من بعد منا شنو عندي هنايا؟ عندي ب غي. واش قلت بغ؟ ما قلتش بغ، يعني هنايا قلت بغ، يعني هاد او هادي راه ما نطقتهاش، ولكن هنايا راه عندي بغي غي، يعني راه نطقت، عندي واحد لا فوا اللي نطقتها غي، يعني هاد او هادي راه تنطقات وعطاتنا واحد لو سون، ملي ربطنا مع ار عطاتنا واحد لو سون اللي هو اي. داكوغ، اي. اذا بطبيعه الحال بما ان هنايا ما عنديش او ميوي، ما عنديش او ساميتا، اذا هنايا غادي ندير اكسون ايغو. داكوغ، نعطيكم شي مثال اخر، نعطيو مثال اخر. ناخذ مثلا موديل. alors automatiquement فين او اللي باغي ندير لاكسون انا هي هذه. alors غادي نشوف شنو عندي ديفون او، عندي هنايا ال او، هذه واحد اون سيلاب. alors هنايا ال او شنو؟ اسمع مزيان كيفاش نطقتها، موديل. داكوغ، واش نطقت هاد او؟ ما نطقتهاش، اذا او بحال ما كايناش. داكوغ، هذه كتسمى او ميوي بحال ما كايناش. اذا هنايا غادي ندير اكسون غراف. داكوغ. إلا درنا مثلا، نشوف لوطرو ستيلو، عطينا لو ستيلو اخر. إلا خدينا مثلا مو دي لي زي، موديليزي. ركزوا معايا، انا عندي موديل، عندي موديليزي. فين هي الاو اللي بغينا نديرو لاكسون؟ هي هادي. شنو عندي مورا واحد لا سيلاب كاينه لي. الوغ هاد لي هادي واش فيها اون فويال؟ وي. واش هاد لا فويال هادي ميات؟ ما كتنطقش. لا سيدي كتنطق، لان هنا ما قريتش راه قريت لي. اذا هنايا عندي واحد لا سيلاب، اذا من بعد او عندي واحد لا سيلاب اللي هي ال اي. هاد ال اي فيها واحد لا فويال اللي هي اي، ولكن هاد اي راه حنا نطقناها،
اذا بما اننا نطقناها اذا غادي نديروا هنايا اكسون ايغو. كل ما نطقناهاش غنديروا اكسون غراف. داكوغ. اذا كنتمنى ان الشرح يكون واضح، كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا، واللي ما فهمش شي حاجه ديرها في لي كومونتير. كان معكم مراد، السلام عليكم ورحمه الله.